كل عام وأنتم بخير. هنئ أحبابك وأصدقائك وأهلك بالعيد مع مجموعة رائعة من مسجات العيد. اختر أجمل رسالة من هذه المجموعة المميزة وأرسلها لأحبابك وأصدقائك وأهلك. تقبل الله صيامكم وقيامكم وصالح الأعمال. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير وصحة وعافية، أنتم ومن تحبون جميعا بإذن الله تعالى. مع أطيب النفحات الإيمانية المتعطرة نرسل إليكم باقة من الزهور لكل من هو غال ومحبوب لإتيان عيد الفطر. نسألك يا الله أن تعيده علينا بالخير. أدام الله عليكم الأعياد دهورا وألبسكم من تقواه نورا. عيدكم مبارك. هلت الأعياد وبينهم أفضل عيد، عيد الفطر السعيد مبارك عليكم. تقبل الله طاعتكم وأتم بالعيد فرحتكم وأقر عينيك بنصر أمتكم. أسعد الله أيامكم وتقبل الله طاعاتكم وجمعنا وإياكم على خير. عيد فطر سعيد. تطيب الأيام بقدوم عيد الفطر السعيد، ونزف لكم باقة من الأمنيات، ونسأل الله أن يعيد علينا وعليكم العيد بالأمن والإيمان على الأمة العربية والإسلامية جميعا. رمضان راحل والعيد داخل، فمن نعزي ومن نهنئ؟ تقبل الله منا ومنكم وعيدكم مبارك. يسعدني ويسرني أتقدم لكم بتهنئة عيد الفطر المبارك، متمنية لكم دوام الصحة والعافية. عيدكم مبارك يا أحباب، عساكم من عواده. الليلة عيد على الكل سعيد، كل عام وأنتم بألف خير. تقبل الله منا ومنكم شهر رمضان وأسعدكم بعيده فرحا وسرورا ورضا. تهاني كثيرة مكللة بالورود والريحان أقدمها لكم امتنانا بجميل مشاعركم، لأقول لكم كل عام وأنتم بخير وعيد سعيد. أصدقائي الأحباء، أتمنى لكم قضاء عيد فطر سعيد مع الأسرة والعائلة الكريمة. تقبل الله أعمالكم وأعاد عليكم الأيام المباركات بالخير واليمن. أصدقائي، عيد فطر سعيد ملء بالسعادة والفرح، مع خالص تمنياتي لكم بقضاء أسعد الأوقات مع الأسرة الكريمة إن شاء الله. أصدقائي الأحباء، كل عام وقلوبكم تزهر بالعطاء والحب، كل عام وقلوبكم عامرة بالخير والمودة والصفاء. تقبل الله طاعتكم وعباداتكم وكل عام وأنتم بخير. أحببت أن أكون أول شخص يهنئكم بمناسبة العيد لأنكم أصدقائي الغاليين على قلبي. كم غمرتموني بصداقتكم الصادقة الجميلة، كم غمرتموني بأرواحكم النقية. كل عام وأنتم إلى الله أقرب، وعيد فطر سعيد عليكم، وكل عام وأنتم والأسرة بخير. بمناسبة حلول عيد الفطر أقدم لكم أجمل باقة ورد معطرة بنسائم الحب والود والتقدير. عيد سعيد ملء بالسعادة لقلوبكم الطيبة. ها هو رمضان قد مضى وتصرمت أيامه، ربح فيه الرابحون وتنعموا بالحسنات. أسأل الله أن تكونوا من هؤلاء الرابحين. عيد فطر سعيد. عيد فطر مبارك، جمعنا الله وإياكم في مستقر رحمته. في قربك كل عمري أعياد، أنت سعادة هذا العمر وأنت عيدي بكل عام. كل عام وأنت بخير. دمت لي عيد من بين كل الأيام، دمت لي شيئا جميلا لا ينتهي. عيد فطر سعيد. لك بين نبض قلبي مسكن، ولك في ثنايا روحي طيف، ولك في العيد صورة.
عيد فطر سعيد حبيبي. دعيت الله بشهري الكريم لعمرا سعيدا بقربك، وأن يجعلك من نصيبي، وبالعيد أهنئك يا أغلى البشر. عيد فطر مبارك لك وحدك يا حبيبي، لأنك أهديت لعمر الحياة، فأنت ابتسامة شفاهي، كل عام وأنت بخير. كل عيد وأنت لربك طائع، ولنبيك تابع، ولدينك رافع، ولأهلك نافع. عيد فطر مبارك، وكل عام وأنت بخير يا حب. حبيبي الغالي، كل عام وأنت بقربي في كل عيد، كل عام وأنت الحب، وعيدك مبارك وسعيد. برائحة العطور والعود والبخور، بأسماء آيات السرور، نبارك لك بعيد الفطر السعيد، يا من سكن قلبي والبعيد. أرسل لك همسة حب تغني لك بحماس قلبي، الذي يدعو لك طول الشهر، وبعيد الفطر أهنئك. أذكر الله كلما نظرت حسنك، وأذكر الله كلما جاء عيد، أن يبقيك لي طول الأعياد، عيد فطر مبارك. بارك الله فيك وهنأك بأعياد مديدة، وألبسك من حسن نوره، وعيدك مبارك يا حبيبي. لا أتمنى أن أقول لك عيد سعيد، لكني أتمنى شيئا واحدا، هو سعادة كل عيد بوجودك يا حبيبي. كل عام وأنت الحب والعيد السعيد، تفديك روحي وعمري الباقي. أين أنت يا حبيبي وتوأم روحي، والنجم اللامع في حياتي؟ أين أنت يا أجمل بشر في العيد؟ أحبك يا حبيبي. أنت مستوطن قلبي، أنت كل أيامي الحلوة أكيد، وأنت عيدي كل يوم. اقترب العيد وأنت بقربي، أحبك وأحب عيدي بقربك. بلغك الله بالعيد، فبغير وجودك لن أكون سعيد، وأعطاك الله عمرا مديد، كل عام وأنت سعادة تغمرني. عيد فطر سعيد كوجهك الباسم، عيد فطر سعيد كابتسامتك البراقة، عيد فطر سعيد كحبك الأبدي، عيد فطر سعيد كروحك النقي، عيد فطر سعيد كالعشق المليء بين أرواحنا، كل عام وأنت حبيبتي الجميلة. حبيبتي هذا العيد هو أحلى عيد مر بحياتي، يا بهجة أيامي وسر سعادتي في الوجود، يا من تشبهين الورد بجمالك. عيد فطر سعيد، وكل عام وإحنا مع بعض، وما يفرقنا إلا الموت. حبيبتي الغالية، للعيد وجود، وللفرحة ردود، ولأيام عيد الفطر وقت محدود، جعل الله عيدك فرحة بلا حدود. أكثر من اللي أنا بحلم به، إن عيدي سيكون سعيد معك. من أول ما شفت عينيك عرفت معنى السعادة في كل يوم وكل عيد. كل عام وإنت بخير. حظ الجميل وصدفة الحلوة التي خلقت فيني ألف فرحة، يبقيك ربي لي كل عيد ولعمر الباقي. فأنت لست فقط حبيبتي، بل تعني لي كل البشر، ففي وجودك يلغى كل البشر. كل عام وأنت بخير. عيد الفطر جاء ورمضان انتهى، واليوم ولك قبل أي إنسان، مليئة بالحب والحنان، أقولها كل عام وأنت العيد، وأتمنى لك سعادة أبدية ودائما في فرح. لا تحتاجين إلى عيد للاحتفال معك وإرسال التهاني لك، ففي كل يوم أراك به سعيدة هو عيد بالنسبة إلي. كل عيد فطر وأنت سعيدة. عيد فطر سعيد يا غالية، يا روح قلبي، يا حياتي، يا عيوني، يا جميلتي وعساكي من عواده. أسأل من الله ألا يأتي عيد آخر إلا وأنت بقربي حلالي، ستكون فرحتين،
أسأل الله أن نعيش هذه الفرحة حبيبتي، كل عام وأنت بخير. عيدك أجمل وأيامك سعيدة حبيبتي، أتمنى لك سعادة عامرة وفرحة لا تنقطع، وكل عام وأنت في صحة وسلامة. يلا نفرح، يلا نفرح، جانا العيد وأنت معي، ربنا يخليكي ويخلي حبك لي دائما، كل عام وأنت الحب. كتفي ووطني ودنيتي، تبقى أنت يا سيد قلبي، فرحة العيد وبهجة الأيام وسعادة الحياة، عيدك فطر مبارك يا أميري. الشيء الجميل في عالمي هو قربك مني زوجي، والشيء الجميل في عيد الفطر هو وجودك بجانبي، كل عام ووجودك يغنيني عن العالم. زوجي العزيز والسند الثابت والشريك الدائم، عيد فطر سعيد، والله يجعل حياتك فرحة وسعادة لا تنتهي. تحتفل الناس في عيد الفطر، وأنا أحتفل في كل لحظة بوجودك معي، فأنا أحتفل كل يوم لأنك أنت عيدي زوجي. سينقضي العيد لهذا العام، لكنك يا زوجي أنت عيدي الباقي والقادم لحياتي كلها. زوجي العيد فرحة في عيون البشر، وأنا فرحتي ما تكتمل إلا بوجودك يا أجمل خلق الله، وكل عام وإنت بخير، وعيد فطر سعيد عليك يا سعادتي بهذه الحياة. إديمك لي كل عام زوجتي، والله يبقيك لي يا أجمل عيادي، ويسعدك سعادة تبكين من جمالها، كل عيد فطر وإنت بجانبي تقاسميني فرحته. تهدأ كل المتاعب في وجود زوجتي، ويستحي القلق من مهاجمتي، فبلحظة احتواء تهون كل مشقات الحياة. دمت ودام ودك، وأسعدني الله بقربك، عيد فطر سعيد وتهنئة من الوريد لقلبك الغالي. عيد فطر سعيد يا نصف روحي ونبض قلبي، وكل عام وأنت سبب سعادتي، كل عام وأنت أجمل أعيادي. إلى الحب الأبدي، إلى حبي الأول والأخير، أنت زوجتي، وحدك العيد يكون أجمل عيد، كل عام وأنت بخير، وعيد فطر سعيد على قلبك الأبيض. كل عام وأنت ملك حياتي، كل عام وأنت حبيبتي، لحالي وسعادتي وفرحتي، كل عام وأنت أقربهم لقلبي وأقرب ناسي، كل عام وأنا أحبك يا زوجتي. كل عام وأنت سعادة للعيد، كل عيد وأنت حب القلب الكبير الصادق، صديقتي الوفية، لك وحدك عيد فطر سعيد، صديقتي حبيبة القلب، كل عام وأنت سعيدة وعيد فطر سعيد. أسأل الله أن يتقبل طاعتك، هي أخت من بطن آخر، هي سعادة كل يوم وكل عيد، هي السعادة الكبيرة فيه، كل عام وأنت يا صديقتي بألف خير. صديقتي كل عام وأنت أجمل أعيادي، كل عام وأنت العيد لكل سنيني، كل عام وأنت نعمة الله السعيدة في الأرض. إلى عائلتي الجميلة، عيدكم مبارك، وقبل كل التهاني سعادة لكم هي كل الأماني، أعاده الله علينا وعليكم بالخير والعافية، ورزقكم فيه تقبل للطاعات وسعادة كبيرة أبدية، وعساكم من عواده. إلى أمي، أبي، إخوتي، خواتي، وكل الأهل، عيدكم مبارك، وأدام الله أعيادكم وبالفرحة أكساكم. نسأل الله لنا وللأهل أن يتقبل طاعتنا وصيامنا وقيامنا، وأن يجعل العيد كله فرحة لجميع أيامنا، عيد فطر سعيد وكل عام وأنتم بخير. عيد فطر سعيد وكل عام وأنت بخير يا أمي الغالية، الله يسعدك دنيا وآخرة، ويزيل همك ويفرج كربتك،
ويجعل لك من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا يا روحي وعمري الحلو وجنتي. أخي الغالي سندي في الحياة، لن أستطيع الفرح بالعيد إلا بوجودك. أدامك الله لنا يا فرحتي في عمري، كل عام وأنت بخير. بمناسبة عيد الفطر المبارك، يسعدني أن أتقدم إليك بخالص التهاني والتبريكات، وأتمنى لكم حياة مليئة بالأفراح والمسرات، كل عام وأنتم في أتم الصحة والعافية. من قلب يحمل لكم كل المحبة والاحترام، أرسل إليكم تهاني بعيد الفطر المبارك، متمنيا لكم طيب الحياة ودوامها على خير وسعادة. خالص التهاني والتبريكات نبعثها إلى شخصيتكم المبجلة مع خالص احترامنا وتقديرنا لكم بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك، وكل عام وأنتم بخير. من عميق محبتنا واحترامنا لكم، نرفع إليك صادق التهاني والتبريكات لنهنئكم بحلول عيد الفطر المبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بالعيد نهنئكم لأنكم أعزاء على قلوبنا، ونكن لكم صادق الحب والاحترام، عساكم من عواده، وكل عام وأنتم سعداء. أرقى وأسمى آيات التهاني والتبريكات بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك، سائلا المولى عز وجل أن يتقبلنا وإياكم من عتقائه من النار. إلى شخصكم الكريم، إلى حضرتكم المحترم، نرسل تهانينا بالعيد ونقول لكم كل عام وأنتم بأحسن حال. أعاد الله علينا وعليكم عيد الفطر المبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. أرق وأسمى التهاني نرسلها إليكم بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم طيبون. كل عام وأنتم بألف خير، وأحلى بوسة مني لكل المشتركين والمتابعين أحباب قلبي. كل عام وأنتم بخير، عيدكم مبارك.